Learn delicious recipes and quick kitchen tips every day on Tutti channel. Subscribe now to improve your cooking skills and never miss a meal. Subscribe to my mom channel.
السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن الاحوال. كل سنه وانتم طيبين. النهارده يا ولاد هعمل لكم كوكتيل اللحمه مشويه بتتبيله حلوه خالص، واعمل لكم كفته، وهعمل السمنه الفلاحي بديل السمنه الفلاحي. اللحمه المشويه ديت لحمه بفتيك عادي جدا، بجيبها واحولها بتكه واحده للحمه مشويه. الرك ان هعمل تتبيلتها وتسيبيها قبل منها بيوم. طبعا انا بعمل التتبيله واسيبها في الفريزر لحين الاستعمال بطلعها. لازم تتبليها قبل منها يا حبيبه قلبي، لان التتبيله دي بتاخد معاها سوا. دي اللحمه بفتيك مش لحمه شوي. لحمه بفتيك بجيبها بحولها بتكه صغيره خالص للحمه شوي. ماشي حبيبتي، وطعم الشوي وكأنك جايباها لحمة شوي. ماشي حبيبتي، هبدأ أعمل تتبيلة اللحمة المشوية. أول حاجة جبت البصل، ضربته وصفيته. هاخد المية للحمة المشوية واخد التفل بتاع البصل للكفتة. يبقى مقادير اللحمة المشوية اللي هي بفتيك وحولتها للحمة مشوية: رشة سكر، معلقة كبيرة صويا صوص، فاين فوت، فلفل أسمر معلقة كبيرة جدا فلفل أسمر، ورشة ملح، ومعلقة دبس رمان. ما عندكيش لحمة مشاوي، ما عندكيش لحمة مشاوي، يبقى هستعمل اللحمة البفتيك وأحولها بتكة للحمة مشوية وتتاكل وتستوي وتبقى زي الفل. طيب، أنا خدت المية بتاعت عملت بيها اللحمة المشوية، وده تفل البصل حطيته على الكفتة. الكفتة عبارة عن مقادير الكفتة: فلفل أسمر، رشة سكر، فاين فود، ورشة ملح، وخلطة الكفتة، ومعلقة صغيرة بيكنج باودر. أنا ما بحطش على الكفتة غير كده. دي كفتة اللي بقى مش على قد الإيد، دي الكفتة على أصولها. الكفتة اللي على قد الإيد بتحطي حاجات تانية فيها. دي الكفتة على أصولها، ما بحطش إلا فاين فود، سكر، فلفل اسمر برضو معلقه كبيره خالص، والتفل بتاع البصل بصفيه كويس جدا، واحط لها معلقه صغيره بيكنج باودر، وخلطه الكفته. ممكن ما تحطيش حبيبتي خلطه الكفته، عادي جدا. ادي حبيبه قلبي الكفته خلطتها كلها على بعض، ودلوقتي هبدا اصبحها بحبه ميه بصل ومعلقه صلصه ومعلقه صويا صوص، وادربهم واصبحها واشيلها في الفريزر. ودي حبيبة قلبي الخلطة بتاعتها بتاعت اللحمة المشوية. ودي الكفتة، بس اللي بحط عليها معلقة خل حطيتها دلوقتي. بتشيل الحاجات دي في الفريزر لحين الاستعمال. طيب، اللحمة البفتيك دي حبيبة قلبي بصي، هسيبها بقى هفرزرها بنفس الموال بميتها بكله. لما تطلعيها وتديها صدمة تسخني الطاسة كويس جدا وتديها صدمة، وتمسحيها بحبة زيت أو قطعة زبدة، وتقومي واخدة القطعة وش وظهر 3 دقايق هنا و3 دقايق هنا، وتقومي حطاها في ورق فويل تحت منه زبدة، وتقومي حطاها لمدة نص ساعة لساعة، من نص ساعة على حسب الكمية وعلى حسب تقطيعة البفتيك بتاعتك. لو دي لحمة بفتيك بتعملي التركة دي، تاخديها وش وظهر حبيبة قلبي معلقة زبدة على النار. معلش يا ولاد صوتي ما بسلمش خالص من البرد خالص، الحمد لله رب العالمين. وش وظهر من ناحيتين، وتقومي حطاها في ورق فويل تحت الزبدة، ورقة زبدة، وتقومي حطاها في الفرن لمدة نص ساعة، نص ساعة لساعة إلا ربع كده على حسب كمية. دي هحطها مثلا نص ساعة بكتير. طب كمية أكبر على حسب الكمية وعلى حسب تقطيعة البفتيك بتاعتك، وتطلعيها كأنها مشوية. الصدمة اللي خدتها بالزبدة أو رشة الزيت دي بتحولها وهعملها معاكم إن شاء الله على خير. بس دول أنا دلوقتي هكيسهم وفرزرهم. هصبع الكفتة واحط ديت في الباكت بتاعها واشيلها في الفريزر لحين الاستعمال. ادي حبيبة قلبي اللحمة البفتيك، حطيتها في التتبيلة وهفرزرها. كل ده بيديها سوا. وادي الكفتة. ماشي حبيبة قلبي، هقفل عليهم واحطهم في الفريزر.